هذا اهم شيء. بس يلا العافية. زين عايض، صورة عايض جاهزة كنترول؟ لا اي صوره، الحين ما اتفقنا. دقيقة. حطوا لنا صورة عايض. امانه امانه، اسمع. لا زينة زينة. تعال اقعد. اسمع، ترى انا سمعت انت شباب حلوة، لا توسخها تكفى. كل هذه حلوة؟ ورونا الصورة. اسمع، خلينا نتفق اتفاق بسيط. ابغى اشوفها لحالي اذا حلوة. يا ولد 2010 صحيح انتم زمان حركات الملح. شفت زي هذا ما هي مقبولة منه، كيف يضحك؟ ما ضحكوا. شفت؟ شفت؟ خلاص يعطيك العافية يا عايض. في صوره وانا صغير حلوة، لين ما حبيتها. لانها حلوة ما راح يجيبها. لا حلو، بعدين عيوني بس كذا ثقل. خلاص يعطيك العافية، شكرا يعطيك العافية. شكرا لك يا حبيبي. بندر العلياني. لا ما راح نطول ان شاء الله. بندر.